السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله غادي نوري لكم كيفاش نجمعوا هاد التحت ديال فيستا مبطنه. هذا الطرف ديال الامام، وهذا الطرف هذا هو السجاف ديال الامام، زائد التبطين والسجفه ناقصين من الطول ديال فيستا 3 سنتيم. ملي خيطت هاد السجاف مع التبطين خليت هنايا ما خيطتش 3 سنتيم، غنخيط سنتيم من هنا لهنا السجفه مع الامام، وندير لها هاد البيزلين اللاصق. هاو نقطع هاد المسافة هادي. هاد الطرف هذا كنزيدو حتى لهادي، وندير له هاد البيزلين اللاصق. هاد البلاصة هادي غندوزها غير بالبرا والخيط.